Happy birthday to you. Cha cha cha. Happy birthday to you. Cha cha cha. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. طبعا والله انا اشكركم لان جيتوا، يعني خجلتوني، بس انا هواي مستغرب من ذولا اصدقائي اللي يسمون اصدقاء، والله مو اصدقاء، ولا واحد اجى. عبد الله، ليش ما اجوا يعني ابراهيم؟ امير، يعني حقهم ما يجون. اذا انت شمعتك بالبصل غير تحطها بكيكه. يعني ادري تقتل العالم بهالريحه هذه، حساسية قبت عندي. دخل، هاي هديتك، هذه نيفيا اصليه. اي بس ما يصير ما يجون. انا ادري بيه باعياد ميلاد تجيبون عصير بيبسي، انت جايب لنا خل تفاح، شنو؟ زين، هذا شعرك بريحه، جسمك بريحه، جبت لك هذا شامبو، اسبح وان شاء الله يجوك. عمو، ما شفتنا ملثمين؟ يعني ما تحس ريحة تقتل؟ عاد جبت لك معطر، حط منه رحمة لوالديك. مو لابسين كمامات واختنقنا، هاك حط. هاي ايش بيك معودين؟ هي هاي هدايا عيد ميلاد؟ واحد جايب لي شامبو، واحد جايب لي معطرات، واحد جايب لي ما ادري شنو. شنو شايفيني جايف اني؟ ترى ما مقبولة هاي، الله اكبر. هاي ايش فيهم تجطلوا ذول؟ ها شكرا معودين. اسبح يا الوسخ وفرح اللي فايق، اسبح يا الوسخ وفرح اللي فايق.